الأغنية الوطنية السعودية انطلقت في ستينيات القرن الماضي لتتوالى بعدها العقود بجملة من الأغاني الوطنية السعودية التي كتبت لتكون حاضرة في كل عام. قبل ستة عقود من الزمن بزغ فجر الأغنية الوطنية السعودية، وما يزال إحساس كلماتها وألحانها يخالج الوجدان السعودي حتى يومنا الحاضر. روحي وما ملكت يداك داهو، وطني الحبيب وهل أحب سواه، وطني الذي قد عشت تحت سمائه، وهو الذي قد عشت فوق تراه. بلادي بلادي مرار كنز آخر أضيف للذاكرة الموسيقية السعودية بعدها بأعوام، حقق نجاحا كبيرا على مستوى الوطن العربي ووصف بنشيد الوطن. بلادي بلاد الإباء والشمم ومغنى المروءة منذ القدم، بلادي بلاد الإباء والشمم. وهاجم ماجد، يلا يا ماجد، وداخل 18 وداخل 18. وارتبطت إنجازات السعودية الرياضية القارية والعالمية بكلمات صاغ حماسها الأمير عبد الرحمن بن مساعد. جاكم الإعصار ماشيني عيدا، منتخبنا اليوم واخر عن طريق، هذا الأخضر للعب جهزوا كأس الدهب وفوق هام السحر لو كنتي ترى. العمل الأشهر في مسيرة الأغنية الوطنية السعودية جاء في ثمانينيات القرن الماضي ليخلد ويرتبط بإنجازات السعودية في المحافل المحلية والدولية الكبيرة.